السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد في قناة سهل ومضمون. اليوم إن شاء الله غادي نقترح عليكم حريشات بنكهة الليمون الحامض اللي كيجيو رائعين جدا ولذاذ بزاف وساهلين وكيتحضروا في وقت وجيز جدا. نتمنى أنهم يعجبوكم وتجربوهم. إلا عجبتكم الوصفة ديال اليوم ما تنساوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة اللي كان أول مرة كيدخل القناة سهل ومضمون. ضغطوا على الجرس باش توصلوا دائما بجديد الوصفات. بارطاجيو الوصفة مع الأسرة والأصدقاء ديالكم لكي تعم الفائدة. وعلى بركة الله نبداو نوجدوا الحريشات ديالنا. في المقادير غادي نحتاجوا بيضتان، كاس ديال العنبة من السكر الخشن أو سنيدة، كاس ديال العنبة من الحليب البارد، 4 كاس ديال العنبة من الزيت النباتية، كاس ديال العنبة من الكوك أو جوز الهند. المقادير غادي توجدوهم في صندوق الوصف. السميدة رقيقة على حسب الخليط، أنا هنا عملت 450 غرام، ممكن أقل وممكن أكثر على حسب نوعية السميدة رقيقة. قشرة ليمونة حامضة والقليل من الملح، وكيس ونصف من خميرة الحلويات، ملعقة كبيرة من الزبدة اللينة، القليل من الكوك أو جوز الهند للتزيين. في آنية غادي نوضعوا البيض، نضيفوا عليه السكر الخشن أو سنيدة، نخلطوهم مع بعضهم مزيان، ونضيفوا الزبدة اللينة. من بعد ما كنخلطوهم كنضيفوا الحليب البارد، ومن بعد كنضيفوا الزيت النباتية وقشرة ليمونة حامضة، الكوك أو جوز الهند، وفي الآخر كنضيفوا السميدة رقيقة، خميرة الحلويات والملح، وكنخلطوا وكنبقاو نضيفوا السميدة رقيقة بشوية بشوية حتى كنحصلوا على الخليط اللي بغينا. انا هنا غادي نقصح شويه الخليط ديالي، غادي نوضع 450 غرام، ممكن تعملوا اقل الا نتوما كنتو غادي تعملوا الحريشات على شكل كويرات. انا بما انني بغيت نوضعهم في هذه القوالب ضروري نقصح شويه العجينه، لان الا خفتهم كتلصق ليا فيهم. كندهن القوالب بالزبده وكنرشهم بالسميده رقيقه، وكندهن يديا بالزيت، وكناخذ القليل من العجين كنشكلو كويرات وكنبسطهم وسط هاد القوالب. ممكن تعملوا هذه الطريقه وتوضعوا الكويرات وسط شي غطايه ديال شي علبه حتى كياخذوا الشكل ديالها، وكتقلبوهم وسط اللاطه ديال الفرن. بطبيعه الحال تكون مدهونه بالزيت. كنرشوهم من الفوق منهم بالكوك او جوز الهند، وكندخلهم الفرن ساخن. من قبل كنطيبوهم على نار مهيله حتى كيتحمروا من التحت، وكنعاود نحمرهم من الفوق. الا نتوما كنتو غطيبوهم على شكل كويرات غادي تخليو النار فوق من الحريشات حتى كيتشقوا، وكتكملوا الطياب ديالهم عادي جدا. وهذا هو الشكل ديال الحريشات ديالي من بعد ما خرجتهم من الفرن. زينتهم بخطوط عشوائيه بالشوكولاط الاسود مذوب، كيجيو رائعين جدا ولذاذ بزاف بالنكهه ديال الحامض. نتمنى انهم يعجبوكم وتجربوهم، ساهلين وكيتحضروا في وقت وجيز جدا. الى عجبكم ما تنساوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه اللي كان اول مره كيدخل القناه سهل ومضمون. ضغطوا على الجرس باش توصلوا دائما بجديد الوصفات. بارطاجيو الوصفه مع الاسره والاصدقاء ديالكم لكي تعم الفائده، وباش تساعدوني انني نزيد نعطي اكثر واكثر والقناه تستمر. ما تبخلوش عليا بدعواتكم الطيبه وتعاليقكم الرائعه جدا اللي كتخليني نزيد نعطي اكثر واكثر. والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.